السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نشوف واحد الشراب منعش وعلاج للسعال في أول دقيقة. أنا كناخدو كأس ليمون أو برتقال، عصير ديالو، كنضيفو عليه واحد طرف ديال السيترون أو الليمون الحامض، من بعد واحد الحبة ديال اليانسون أو الأنيس، وحدة هاد ليطوال ديال الأنيس، من بعد واحد الحبة ديال القرنفل، ومن بعد نضيفو واحد نص ملعقة ديال سكينجبير جانجومبر، ثم البابونج أو الكاموميل. إذا هادو هما العناصر، ومن بعد نضيفو عسل يكون طبيعي أو حر، واحد نص ملعقة، واحد شوية للتحلية، وهاد العناصر هما هادو. من بعد نضعو على النار، فوق النار كيغلي واحد شوية أنه غير يدفى، يسخن مزيان. ومن بعد هذا هو الشراب منعش ورائع وعلاج للسعال في ميم با اون اور، كتحس بالراحة وبالشفاء ان شاء الله. ونتمنى تجربوه، راه عنده واحد المذاق روعة ومنعش جدا. والى اللقاء ان شاء الله الى فيديو اخر. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.